صراحة بيني وبينكم راه ما كاينش اللي كيبقى فيا وقد هذيك الدريه مسكينه زنوبه، مسكينه معذبة باقا صغيرة مسكينه وغادي تشوف الويل، باقا صغيرة مسكينه وغادي تشوف الويل. هي تزادت في الكوميساريات، تزادت في المحاكم، الحباسات، مسكين حسن عوان والله هاد الدريه هادي مسكينه. وخصوصا انه هذيك البقه ما مهتماش بها، ما مسوقاش لها، ترى انها كدير live والدريه مسكينه انا مجروقه في ديك الدار، حسن الله عوانها، مشي تدخل الكوزينة طيح ليها اللي بغى طيح ليها، تجر الكوكوت، تشعل العافية، تدبر راسها. المهم كتخلي الدريه انها تكتشف الدار كيف ما بغات، وهي ما مسوقه لها، ما مسوقاش ليها. واش غادي تسوق لها وهي فاتحة live؟ ما يمكنش. انا مسوقه لهذوك العاقيسات اللي راهم عندها، اللي باكين كيجقروا بها في الجروبات تمايا، واللي فاتحين يعني الناس باكين يجقروا بهم في الجروبات تمايا، هذوك هما اللي مهتمة بهم. اما انا باش تهتم بهذيك البنية مسكينه وراه ميت، كتبان لي انا هذيك الدريه مسكينه ميته بالجوع، باكي لها ماما ميمي ميمي ميمي. والسيدة ما في العوض انها تنوض مسكينه انها طيب لها شي حاجة او انها تعطيها تاكل، اش كتمشي تجيب لها؟ كتمشي تجيب لها شتك ديال الخبز وكتعطيها لها. دخلنا عليكم بالله واش الدريه مسكينه بعد ما كتجي تعطيها شتك ديال الخبز تقول لي هاكي، تسكتي الدريه باش انك تكملي ال live، تسكتي الدريه باش انك تكملي ال live، بعد انا كنبوظ لك. وهذا دابا المشكل فين كاين؟ دابا شوف دابا الدريه مسكينه شحال معذبة وشحال مكرفسه مسكينه، وما مسوقينش لها. الا شفتوا بلي حتى مسكينه الدريه في الحالة ديالها ما مهلينش فيها. الدريه مسكينه كتبان لي انه ماشي هي هذيك، الدريه مسكينه مريضه وما عاطينهاش اهتمام وما عاطيهاش اهتمام. وفي العوض انها دير السبيطار او مثلا ديها عند طبيب مختص باش انه يكشف لها الحالة ديالها. انا مفاجئني بعد هذيك الدريه، لحقاش انا في النطق ديالها تقريبا دابا في السن دابا عندها 3 سنين دابا، و3 سنين وباقي ما كتنطقش مزيان، شي حاجة ماشي هي هذيك normal. زيادة على ذلك بان الدريه مريضه مسكينه من العين ديالها، عين ديالها مسكينه شي شوية مديره، خاص انها تمشي تبالي بها، تمشي دير عند الاطباء باش ان الدريه ما حدا باقا صغيرة مزيان. لانه الدريه فاش كتكون مثلا باقا صغيرة كيكون اولا هذاك المرض ملي كيكون باقي في طور الانجاز كيسهل عليك انك تسيطر عليه، ماشي غادي نخلي انه هذيك الدريه حتى تكبر وتزيد انها تفاقم عليها القضية وتزيد انها مسكينه تضرر وكذا. حشومه، عيب، عار، والله الا حشومه وعيب وعار بالله. ودابا المشكل مناش خايف انا دابا؟ هادشي كامل كوم، وحاجه اللي راني خايف منها كوم واحد اخر، وهو الخروج ديال بوكريشه. مسخوط الوالدين، ما بقى لي والو تقريبا، بقات لي شي 20 يوم اللي بقات لي، ما بقى لي والو. غادي يخرج حتى هو وغادي يبدا خدام بها وبدا يدير فيها فيديوهات. ودابا راه المشكل انه دابا البنت راه كاينه دابا معها هي بوحدها، اتراك دابا من غادي يكون بوكريشه الاخرى غادي تبغي تكون مع بوكريشه، غادي ضروري غادي تبغي تمشي تريح معاه كذا ولا لعيبات. ايوا هذيك الدريه مسكينه اش غادي يديروا فيها؟ غادي يخرج عاوتاني بوكريشه هو وياها اللايفات الفيديوهات، وهذيك الدريه شكون غادي تسوق لها؟ اذا ما غادي تسوق لها حتى شي واحد. يعني لما غادي يخرج بوكريشه باش ما غادي تزيد الطين بله. الله يخليكم، الله يرضي عليكم، عطيونا اللايكات، الله يجازيكم بالخير. الا بغينا هذا الكلام هذا انه يوصل للناس المسؤولة، الناس اللي كتعرف في هاد المسائل هذه، وتقولوا لنا واش هذا الشيء هذا يبغي العقل ولا ما يبغيش العقل، واش هذا الشيء اللي يتقبلوا العقل ولا ما يتقبلوش العقل. هادشي اللي بغينا نفهموه حنايا. وبغينا انا بعدا مسكينه بقى فيا الحال، ودابا مسكينه كون كانت داتها للسبيطار تقول لك لا وانا ديتها للسبيطار وانا مشيت ديتها للطبيب وكذا. سمحوا لي، راه ما داتها لا السبيطار لا طبيب لا يديك لا يخليك، لانه كون كان فعلا انه داتها للسبيطار او لا داتها مثلا عند شي طبيب راه كانت غادا تصور لينا، لان نتوما راكم عارفين بان هي كتموج على التصوير. وخصوصا هذه راه ما عرفتش كيفاش انا باقا ما استغلاتش هذه القضية هذه ديال هذه البنت هذه، باقا ما طاحش عليها هذا ال plan. شي دابا ملي غادي تصنت لهذا الفيديو هذا باش غادي يطيح عليها هذا ال plan هذا، غتقول لك انا غادي نضرب عصفورين بحجره. اول حاجة غادي نعالج البنت، وثاني حاجة غادي نبدا نستعطف في الناس. فهمتوني؟ دابا الفيلم اللي غادي تبغي دير غادي تبدا تستعطف في الناس. دابا راك تسمع ليا وغادي تفكر في هذا ال plan هذا 100% اللي غادي ديرو. حنا ما عندناش مشكل، حنا دابا الدريه هي اللي باش انها خايفين منها، ولا خايفين من الدريه انها تزيد تفاقم عليها المشكل. حنا دابا ما بقيناش كنشوفوا في هذيك الام اللي غادي بلا سمحوا لي، ما بقيناش غادي نشوفوا في هذيك الام لانها غادي تبدا تسحب البنت ديالها، او لانها تستغل في المتابعين ديالها انها تلعب على النفسية ديال المتابعين ديالها وكذا واللعيبات وهذه. لا دابا ولينا كنشوفوا غير هذيك البنت مسكينه وبقات دير اللي بغات دير، اودي تعتق لينا هذيك البنت. هذا دابا هو المشكل. دابا البنت مريضه ما داتهاش انها دوزات ليها، لو كان انها داتها كيف ما قلت لكم غادا تكون يعني صورات فيديوهات بلي انه غادا للطبيب وانا دابا التحاليل وانا هادي وانا هادي، وغادي تبدا انها تشكي على الناس. في نفس الوقت غادا انها تبدا يعني الناس راكم عارفين صحاب الجروبات فينكم العقيسات باقي الجامعين وطاوين باقي ما بغيتيش تعترفوا ولا كيفاش؟ باز اخويا باز، انا بعدا بلاصتكم والله تنمرق بالله ونسد القناة ونمرق ونمشي، ما نبقاش ندور في اليوتيوب، ما نبقاش ندور في اليوتيوب ووجهكم قاصح بعدا. وجهكم قاصح يا خويا. والادلة كلشي حاطينها لكم صوت وصوره، كلشي تبارك الله على الاخوات، الاخت خديجة والناس كما نقولوا حنا جنود الخفاء واصحاب القنوات الاخرين، تحياتي لهم. يا وزن كنتسناو فيكم انكم تخرجوا وتجاوبونا زعما، وهو والو، جميل طويل ماسحين السما بليكا. وها هو جبت لكم واحد plan واحد اخر جديد، ولكن دابا حنا مابقيناش كنشوفوا في هذيك القضية اللي غادي تمشي بدا تنصبوا نتوما وكذا، ولينا كنشوفوا باغيين نعتقوا غير هذيك الدريه مسكينه اللي صراحة بيني وبينكم خصكم انكم تدويو على ديك الدريه مسكينه، دويو عليها مسكينه. واش هذيك الدريه مسكينه انا ما ديرش، ها انتم زعما كتدافعوا عليها وكذا، اي من بعد، ولكن خصكم انكم تدويو على ديك الدريه. واش ديك الدريه مسكينه ما تمشيش للسبيطار؟ واش ديك الدريه مسكينه انا ما تمشيش دير واحد كيما نقولوا حنا واحد la visite على نفسها؟ راه كتبان لي انه شي شكل، راه كتبان لي بحال انه البنت عندها شي مرض ديال التوحد او عندها شي حاجة ماشي هي هذيك. البنت خاصها انها تمشي تدوز ليها، البنت خاصها تمشي تدوز ليها. علاش ما كتقولوش هذا الكلام هذا؟ لا نتوما مقابلين غير السريط المريض. ها هو bricole جبنا لكم. ودابا نوضوا خرجوا في ال groupe وكذا وقولوا لا، خصنا نتعاونوا مع زنوبه ونجمعوا لها الفلوس، وماماها ما عندهاش وباها كيجر من جيه والصير كيجر من جيه وكذا والمصاريف، وخصنا نتعاونوا معاها. لله يا محسنين لله، حسن علي لا تمنا بلاوي كثيره. بحال ما كان غادي يبداو خدامين، OK. ولكن راه كيف ما قلت لكم، راه بيني وبينكم راه حنا بغينا غير هذيك البنت انها مسكينه تعالج. واش متفقين؟ donc ديروا اللي عجبكم، ولكن باش انه نشوفوا الدريه مسكينه كتعالج ونشوفوها بخير، هذاك هو المضمون ديالنا وهذاك هو الربح ديالنا. حنا كشفناكم وكشفنا الحقائق ديالكم وعرفنا بلي انكم نتوما باقيين كتنصبوا على هذوك المتتبعين اللي راكم جامعين تمايا، وكتنصبوا عليهم وكديروا لهم غسل الدماغ على اساس انه البقرة بلي انه راه انسانه من مزيانه وخصنا نتعاونوا معاها وكذا والعيبات. ايه نتعاونوا معاها كذا، ولكن الانسان انه يخرج ليها face à face. علاش غادي تبداو تمثلوا على عباد الله؟ واللي بغى يدخل ال groupe ديالها 1000 درهم، 1000 درهم. هذيك ال1000 درهم فين كتمشي؟ بغيت نعرف انا هذيك ال1000 درهم فين كتمشي. وتخيلوا معايا، يضربوا معايا غير 10 الناس كاينين في ال groupe، 10 الناس كاينين في ال groupe، ضرب شحال جات من 1000 درهم، تما راه 1 مليون. وراه زوينة هذه على حساب لينا القيمة تاعنا نوضو نديرو الجروبات واقيلا. ولكن حنا خويا هيات وما هيات، لا لا، حنا خويا ما نديروش هادشي ديال الجروبات، في صداع والمشاكل، وانت كتشوف دابا هادشي اللي واقع، راك كتشوف بعينيكم. donc هاد الناس هادو باكين انهم كيضحكوا على عباد الله، وفي نفس الوقت انهم باكين كيستحمروا في عباد الله. المهم انا كيف ما قلت لكم بلي انه هما راه ما كيهموناش قد ما انها كتهمنا دابا المصلحة ديال البنت. خصنا انه ننقذوا هذيك البنت مسكينه من هذيك السيده، او لانه على الاقل بعدا ماشي نديوها بعدا تمشي انها تعالج، لانه كتبان لي انه هذيك الدريه مسكينه انها خاصها انها تعالج، وان ماما مسوقاش ليها، ماما مسوقاش ليها. بوكريشه تا هو غادي يخرج ما غاديش يتسوق ليها وما غاديش يديها فيها، لانه هو غادي يخرج جيعان على ادسنس، غادي يخرج جيعان على فيديوهات، غادي يبغي يصور، غادي يبغي يدير، غادي يبغي يفعل، غادي يبغي يترك، غادي يصور بها فيديوهات وفيديوهات وفيديوهات. يعني هادشي هذا باين. ولكن باش انه غادي يعتنيو بالبنت ولا كذا وهادي، انا كيبان ليا محال واش انهم غادي يعتنيو بالبنت. اودي هاديوها وغاديروا فيديوهات وعاتقوا البنت، عشقوا هذيك البنت مسكينه اللي كنشوفها لا حول ولا قوة الا بالله. مسكينه الدريه مسكينه مكرفسه تمايا، عندها العين ديالها، كنشك بلي انه راه عندها مسكينه شي مرض ديال التوحد. انا لاحظتو بلي انه نقص في الكلام ديالي، انها مسكينه ديك الدريه ما باقي ما كتخرجش الكلام مزيان كيف ما خصو انه يخرج، لانه تقريبا عندها دابا 3 سنين، 3 سنين زياده. دابا خاصها تكون normalement، خاصها تكون ان الدريه تكون تهضر، ولكن كنشوفوا بانه راه ما كتهضر ما والو. عاد زيادة على ذلك بانه جات سميتو الداسره وخلات عندها الولد ديالها. وتخيلوا عليا مدى الخوف ديالنا على الزنوبه، فما بالك انه يتزادنا ولد واحد اخر. متفقين؟ donc راه هي البقه خاص اللي قابلها، خاص اللي يحديها، لانه هذيك السيدة مريضه كتشرب في الدوايات وكذا، هي خاص اللي قابلها، هي خاص اللي قابلها. الا لاحظتوا ان راه ما عندها جهد لا للطياب، ما عندها جهد لا للعجينه، ما عندها حتى شي حاجه، لا للتخمير لا والو. هذيك صافي، هذيك راه حطها وجيت الكاميرا وجيت الفيديوهات واللايفات وخليها خدامه. هذه اسهل خدمة عندها، هي اللي كتعرف لها، هي هذه. اما باش تخرج او تنوض مثلا بحال لالياتها تعجان ودير وتفعل وترك وكذا، ما محال انها دير بحال ما كاين، لان هي عز عليها حاجة الباب، فهمت ولا؟ ما عندهاش اصلا الدراع باش انها دير هادشي هذا، ما عندهاش دراع. وتجي عندها البقه او تجي عندها الداسره وتخليها عند الولد. ها هي خلات عندها النوبة الاولى ياك، مشات 4 ايام وكذا ولعيبات، وها هي دابا غادا تخرج برا البلاد عاوتاني وغادا تبغي تمشي انها لتركيا. راه مقطعه البي ومقطعه كلشي. يعني هي مادام حنا مقطعه البي، يعني اذا هاد السيدة هادي راه معوله باش انها تخرج برا البلاد، وغادي تخرج برا البلاد. donc داك الولد عند من باغي يبقى؟ في نظركم نتوما عند من باغي يبقى؟ واش في نظركم نتوما الا مشات عطاتو لزهير صافي راه انه داك تحل المشكل؟ في نظركم انه الا شدوا زهير وكذا صافي غادي يتحل المشكل؟ في نظركم نتوما الا هذاك زهير شد هذاك الولد مثلا وخلاتو عنده وكذا صافي يمكن انه زهير غادي يتراجع على هاد الخطوات اللي كيقول بلي انه راه غادي يدير؟ ما عرفتش، نخلي لكم التعاليق، نتوما اللي غادي تجاوبوني في هذه القضية هذه. ما عرفتش، انا راه كيبان لي زهير راه دير لي bisou راه صافي. شي دير ليها bisou، دير لي bisou، كيبان لي واقيلا يتقلب علينا هذاك الشيء اللي بان لي انا. وخلي له ديك الكلمة ديال ولدي وكذا وهادي وهتبان ليه حبي عمري كبير. والله ما كذب، الله يحفظ السلامة وصافي. هو حنا راه كنقولوا هاي دابا غادي تسافر عاوتاني، فراه المشكل والخطير في الامر هو انها تنوض تحطو عند البقه عاوتاني، والاب راه كيهدد، كيقول لك ودي هذاك اللي غادي يشد الولد يتحمل المسؤوليه، كيقول اللي يشد الولد راه غادي يتحمل المسؤوليه، وراه مادام انه شاد الولد راه غادي يتحمل المسؤوليه، وخصوصا انه البقره غادي تتحمل المسؤولية ديال الولد. شي تبارك الله صاحبي ما كدير حتى شي حاجه، باركه عطيها البروكات وصافي. مساكن الدراري هادو، والله الا مساكن الى مكرفسين وغادي يطلعوا مكرفسين والله. مساكن باقي من صغار مساكن وهما كيشوفوا الويل. لا بالنسبة لزنوبه ولا بالنسبة لياسر صراحة غادي يطلعوا الدراري مساكن مكرفسين. هو بالنسبة لياسر كتشوفوا الدري مسكين، يعني مو فاطمة من البزوله قبل الحين والصالحين، قبل الحين والصالحين، هذه عمرها ما كانت في التاريخ، هذه عمرها ما كانت في التاريخ. والدري مسكين ما تعطيش البزوله حرام مسكين، على الاقل بعدا واحد شهرين على 3 شهور تكون في قلبك شوية ديال المحنه، شوية ديال المحنه، وتقول لا خلي مسكين هذاك الوليد مسكين يشرب الحليب ديال الام مسكين، الحليب ديال الام راه ماشي ما كاينش ما احسن منه. وانتم راه كتشوفوا هي كيفاش دايره، ماشي شي وحده اللي ضعيفة ولا نقدروا نقولوا ما عندهاش الحليب وكذا، راك شو كل بقره، يعني تخرج لي ماشي جميع الاشكال ديال الحليب تخرجهم لي وتعطي للدري انه يرضع والعباد، وتخليه مسكين واحد 6 شهور بما تقوى الدري مسكين وجبد شد في راسو وكذا باش انه يقدر انه يواجه الحياه، لانه الحليب ديال الام كيساهل جدا مزيان اولا كيلعب واحد الدور مهم جدا في الجسم ديال هذاك الطفل، وخصوصا العظام، اي انه العظام ديال الدري كيطلعوا قويين، ماشي بحال الحليب ديال ال pharmacien، اي كيلعب واحد الدور ولكن ماشي بالنسبة ديال 100% بحال الحليب ديال الام. واش فهمتي ولا لا؟ donc هذا نظر من هنا. وحسن عوان هذوك الدراري مساكن ما مكرفسين مساكن من صغرهم، هادو الا كبروا وقال لك بلي انه كنا كنعيشوا المعاناة وكنا كنعيشوا الظلم والحقره، غادي نقول لهم بلي انا راني متفق معاكم، وغادي نكون اول واحد غادي يتضامن معاهم وهو انا، لانه فعلا هاد الوليدات هادو مساكن معرضين للظلم، مساكن معرضين للحقره. ها هو الدراري مساكن يبانوا في اليوتيوب وفلوس الفيديوهات، حتى هذوك الفيديوهات اللي غادي مثلا نقولوا حنا راه غادي يجيبوا بهم فلوس على ظهر الولاد ديالهم، par exemple مثلا البقرة اللي كتقدر مثلا انها تجيب البنت ديالها حدا ال live ولا في الفيديوهات النهار كامل يتبان معاها في الفيديوهات، فراه من الحق انه هذيك الزنوبه تقسم معاها 50-50. علاش ان هاد البقه غادي تشد هذيك الفلوس كاملين وديك الدريه مسكينة تبقى تضحك عليها بشدك ديال الخبز؟ لا، خاصها تعطيها ال paye ديالها، وال paye ديالها غير ودي انها تمشي تعالج هذيك الدريه، تمشي تعالج هذيك البنت بهذيك ال paye ديالها، هذاك هو الربح ديالنا. مادام انا كتبان معاك ومادام انك انت كتستغلها معاك في الفيديو، فراه من حقها انها حتى هي تاخذ ال paye ديالها، وهذاك ال paye ديالها تمشي انها تعالج به. هذا هو الكلام، هذا هو الحق اللي كيقول. واش كاين شي حق اكثر من هكا؟ ولكن فين هما ما كاينش في هذا العالم، هما ما مسوقينش لهاد الولاد هادو مساكن، يحسن الله عوانهم. زهيره كيقول لك اودي انا اللهم ان هذا منكر، غادي نشوفوا واش فعلا انه قد الكلمة ديالو او لا انه غادي يتخالف على سميتو. لانه حنايا فاش نكون معكم واضح، حنا راه اهم حاجة بالنسبة لينا هما هذوك الوليدات يكونوا في راحة مزيانه ويكونوا في راحة البال وكذا، اهم حاجة بالنسبة لينا هي هذه. اما احنا ما عندناش مشكل انه يبقى عند الام ديالو ولا يبقى مع باه ولا ما عندناش مشكل في هذه القضية هذه، ولكن انه هذاك الولد مسكين يعيش واحد العيش ديال الكرامة او لا يكون واخد الكرامة ديالو في هذيك العيشة اللي راه عايش، ماشي غير انهم كيستغلوه وكذا ومسكين ما يمشيش يداوي وهذه. فالله يكون في العوان ديالهم والله يحسن العوان ديالهم. المهم كاين هذا هو الفيديو ديالنا، وهذه النقطة هذه اللي بغيت نوضح. وحتى بالنسبة لهذوك العاقيسات اللي راهم باقيين كينصبوا في الجروبات، وصلوا لهذه القضية هذه. هذا السيد هذا يقول لها مسكين تمشي تقابل هاد البنت هذه وتمشي مسكين تراعي ليها وتمشي انها دوز ليها عند طبيب خاص وتشوف مسكينه هذيك الدريه مالها، ونشوفوا ديك الدريه مسكينه مالها، ومن نهار تزادت ما داتها عند الطبيب، من نهار تزادت ما داتها عند الطبيب. اصاحبي راه ما يمكنش هادشي ما كيدخلش العقل. وصلوا لها العقيسات، وصلوا لها ال message. كان هذا هو الفيديو ديالنا، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس باش انا يوصلكم كل جديد. فضلا وليس امرا بطبيعة الحال. كنموت عليكم وكنصدق عليكم.